اجان وفيديو جديد. وفيديو النهارده هكلمكم فيه عن اولابليكس نمبر 6 اللي هو البون سموذر او الليفن كونديشنر من اولابليكس. انا عارفه ان انا غطيت لكم اولابليكس بشكل يعني على قد ما ربنا قدرني ان انا اعمله بشكل كويس. فانا بالنسبه لي دلوقتي ان انا بنهي السيريز بتاعه الاولابليكس، او الله اعلم يمكن ما انهيش السيريز واكمل في السيريز دي واعمل لكم فيديوهات عن حاجات برودكتس ثانيه. بس ده من اكتر الحاجات اللي انا استخدمتها في اولابليكس بعد نمبر 3 ونمبر 1 و 2. نمبر 6 ده البون سموذر او الليفن كونديشنر. في كيب اون واتشنج لو عايزين تعرفوا عن الليفن بتاع اولابليكس. بالنسبه للبرودكت ده انا هكلمكم عن سعره، اماكن توفره، تتوقعوا منه ايه، تحطوه امتى، توتوريال تستخدموه ازاي، كل حاجه اعمل لكم فوتج عن كل حاجه عن البرودكت ده. اول حاجه هو سعره كام؟ هو سعره 750 او 800 جنيه. لو اشتريتيه من بره هيبقى بافريج 224 يورو، يعني حوالي 500 جنيه او اقل. فالاحسن ان انت تشتريه من بره. هتشتريه من بره منين؟ هتشتريه حاجه من الاثنين، زي بالظبط من مصر. يا اما هتستخدميه من محلات منتجات اللي هي مستلزمات الكوافير، او هتشتريه دايركتلي من سيفورا. سيفورا بيبقى اغلى شويه من الحاجات العاديه دي، بس هو برضه هيبقى في رينج 26 يورو، مش هيزيد عن كده، اللي هو 500 جنيه بالكتير. طيب بالنسبه لاول حاجه ريحته. اولا اولابليكس معروفين بريحتهم اللي هي ريحه شويه اللي هي الكوافيرات النظيفه، يعني كوافيرات اجنبيه كده. يعني مش عارفه اقول لكم بالظبط ريحه اولابليكس ايه، بس هي مش ريحه شبه اي ريحه احنا بنستخدمها. بالنسبه لده ريحته سويت شويه، فممكن يكون مزعج. انا بالنسبه لي كان مزعج في الاول، يعني انا توقعت ان هيبقى الله ليفن كونديشنر هيسيب في شعري الريحه اللي بيسيبها اولابليكس اللي هو النمبر 3 اللي هو التريتمنت، يعني فده هيبقى حاجه تحفه. لا، حسيت ان هو لا، مش كده، ريحته سويت. فبالنسبه للناس هيبقى عاجبهم اكتر، الله ده ريحته سويت يعني ريحته حلوه، فدي حاجه حلوه. وفي ناس هيبقى بالنسبه لهم الريحه اوفر شويه، اوفر ذا توب. بالنسبه للتكستشر، هو التكستشر بتاعه تقيل شويتين. يعني لو انت بتشوفي لو عندك اولابليكس نمبر 3، لا هو هيبقى ريحته يبقى هو الكونسيستنسي بتاعته يعني كريمي او فيري كريمي كده. بما ان انا حطاه على شعري ممكن احط الكميه دول دلوقتي ميني توتوريال عشان تشوفوا الافكت بتاعه على شعري. اول حاجه طبعا شعرك بيكون نظيف ومبلول وبتحطي عليه الاولابليكس. اول حاجه هتلاحظيها هي الكونسيستنسي تقيلة شوية، ولما بتحطيها على شعرك بتدوب على طول، وكمان بتسلك شعرك، ممكن تسلكي شعرك حتى بمجرد صوابعك. ودي بصراحة أكبر ميزة حسيتها فيه. ممكن تسلكي شعرك كمان بالفرشة علشان تعملي كلامبينج، لأن أنا بحب الديمن براش جدا، بتعمل كلامبس وكمان بتعمل ديفايننج للشعر. وبعدين تعملي praying hands method علشان تقللي الفرز أكتر وأكتر، وشوية سكرانشنج وتسيبيه ينشف. بعد كده اللي بتلاحظيه ان هو شعرك بيلمع طري جدا، عامل زي البيبي هير، بيتحرك مش ثابت، وكمان بيساعد جدا على الكيرلز فورميشن. ايه بقى هو بيعمله بالظبط الاولابليكس ده؟ هل هو بيشتغل زيه زي الاولابليكس الباقيين؟ هو بيعمل نفس اللي بيعمله نمبر 3 بس بنسبه اقل. كلهم فيهم نفس الحاجه اللي هي الماده بتاعت اولابليكس اللي بتمند الشعر، يعني بتخلي البونز او الروابط بتاعت الشعر اللي كانت اتكسرت بسبب الحراره، عوامل الجو، الصبغه، التسريح كتير، كل الحاجات دي ان ترجع الروابط دي تتمند تاني في الشعرايه، تبان من اولها لاخرها صحيه ومتماسكه وثك تقيله وقويه. فهو كل المنتجات اولابليكس بتعمل كده، لكن ده بالذات لما بتسيبيه في الشعر بيديكي الاحساس ده لونجر. يعني بدل ما هو تريتمنت بعدين بيتغسل بالشامبو، لا هو بيفضل في الشعر، فبيديكي الاحساس ده فتره طويله، او بيديهولك طول ما انت في الواش. غير كده ان هو سموذنج كريم، يعني هو بيخلي الشعر ناعم. اول حاجه هتكلم عليها في الايفكتس هي او في الفاعليه بتاعته هي السليب يعني قد ايه بيخلي الشعر ناعم وبيساعد على التسريح. هو اكتر حاجه تقريبا شفتها في حياتي بتساعد على التسريح اكتر يمكن حتى من التريتمنت. لما بتحطيه في شعرك، وهوريكم في الفوتج اللي انا مصوراه او التوتوريال الديمو اللي انا مصوراه ده، لما بتحطيه على شعرك وبالذات لو الشعر لسه مندي شويه بيساعد جدا على التسريح. بتسرحي شعرك تقريبا بصوابعك، مش محتاجه اصلا فرشه خالص. دي اول حاجه. تاني حاجه بيدي نعومه ولمعه كويسه جدا
بيدي نعومه زي ما انتم شايفين انا عاملاه حطاه دلوقتي، بيدي نعومه بيخلي الشعر زي شعر البيبيهات كده من كتر النعومه بتاعته، وكمان بيدي لمعه كده، لمعه مطفيه شويه، مش لمعه اللي هو انا ناشف زياده، لا لمعه مطفيه شويه، جلو كده شويه للشعر. فدي حاجه انا شفتها ان هو كويسه جدا في المنتج ده. طيب هنتكلم بقى على ان هو بيغذي، بيحمي من كمان لو انت من النوع اللي بتسرحي شعرك مش سايباه ناتشرال وبتعمليه بالسشوار، كمان بيحمي شويه من عنده فيه نسبه هيت بروتكشن، يعني بيحمي من الحراره. طيب ايه بقى مشكلته او الداون سايد بتاعه، علشان ابقى راب اب كويك ريفيو جدا سريع، انه هو فيه سيليكونز. وانا تواصلت مع الشركه يعني وقلت لهم هو طبعا فيجن وكولر سيف، يعني بيحمي مش بيأثر على اللون لو انت صبغه شعرك، وفيجن يعني مش معمول من اي حاجه بروتينات حيوانيه. طيب مشكلته الوحيده السيليكون. وانا لما تواصلت مع الشركه قالوا لي ان السيليكونز اللي فيه السيليكونز انواع، وهم مختارين الانواع السيليكونز اللي هي تكون بتنزل بالميه، مش فبالتالي مش بتعمل البيلت اب، يعني ان هو مش بيعمل نفس النتيجه اللي بيعملها السيليكون، او ما فيهوش نفس الخطوره اللي بيعملها السيليكون. طبعا ديد اي باي الكلام ده ولا لا؟ هو طبعا هو جاي من شركه، وشركه كبيره زي اولابليكس، فما اعتقدش ان هم يعني هيقولوا اي كلام. بس هو انا شايفه ان الاولابليكس انا شايفه ان هو تالت انجريدينت يعني محطوط بنسبه كبيره، وان اللي موجود السيليكون موجود فيه على شكل الديميثيكون اللي هو موجود تقريبا في كل السيرمز او في كل الكريمز اللي فيها سيليكون، فهو مفيش فرق بينه وبين السيليكونز التانية. ده اللي انا شايفاه. ومع ذلك لو انت هتحطي في شعرك حاجه تصلح شعرك وتديكي البروتكشن وتديكي السليب يعني النعومه دي وقدره على التسريح وكل الكلام ده، وفي المقابل فيه شويه سيليكون، تقدري بعد كل غسلتين 3 تستغسلي شعرك بالشامبو والسلفيت، وبالتالي تبقي استفدتي كويس جدا من الاولوفليكس. الا لو انت اصلا ما عندكيش اي مشكله مع السيليكون بتستخدمي سيليكون وسلفيت، دي طبعا انت ما عندكيش مشكله في ده خالص، بالذات لو شعرك تقيل هتستفادي جدا جدا في التسريح والتسليك بتاع شعرك بشكل غير عادي. ولو بنتك الصغيره بقى عايزه لها حاجه برضو توقف الهيشان، هو كمان بيحمي من الهيشان جدا، ولو في رطوبه في الجو برضو مش هيخلي الرطوبه دي تاثر في شعرك انه يعيش، علشان في سيليكون اولا، وعشان الماده بتاعه الاولابليكس برضو دي بتحمي من الهيشان، فمفيش هيشان مفيش اي حاجه من الحاجات دي، هو بس الداون سايد هو السيليكون. فاحرصي لو انت بتستخدميه وبتستخدمي شامبوهات فيها سلفيت فري، لا خدي بالك كل غسلتين 3 لازم تستخدمي سلفيت عشان تنزلي البيلد اب بتاع الكريم ده. هل تقدري تستخدميه لوحده ولا لازم فوقيه ليفن كونديشنر تاني؟ لا، لو انت بس عايزه ديفايننج كريم، يعني كريم يدي ديفينيشن اكتر، لو انت شعرك كيرلي زي حالاتي كده ممكن تستخدمي معاه ديفايننج كريم، يعني تحطيه كليفن كونديشنر تحطي معاه ديفايننج كريم وجل، او ممكن تحطيه هو والجل بس ويبقى هو كفايه جدا. في اخر الفيديو اديله كام من 10؟ اديله 7.5 او 8. الداون سايد بتاعه بس الوحيد هو السيليكون، وكل حاجه فيه تانية، وبرده ريحته سنه بسيطه، لكن كل حاجه فيه تانية 10/10. منتج هايل جدا، وانا دايما بحب حاجات اولابليكس وبثق فيها جدا جدا. اتمنى اشوفكم في فيديو تاني، ولو عجبكم الفيديو ده اعملوا ثامز اب وتابعوني، واشوفكم فيديو تاني ان شاء الله. ثانك يو وباي باي.